دونك من بعد ما تعرفنا على لي زيليمون اللي كيتكون منهم هاد الانترفاس، دابا غادي اونريجستري هاد البريزونطاسيون. دونك يمكن لك تكليكي مباشرة على اونريجستري اللي عندنا هنا، ولا يمكن لك تكليكي على لي توش ديال الكلافي عندك، على كونترول اس لا ميم شوز. دونك هنا غادي نختار باركورير، دونك غادي نستوكي في بيرو، غادي نشوازي البيرو. في الدوسي باوربوينت اتولي 1، دونك غادي نسميها، نحاول نسميها بريزونطاسيون سيدا. فوالا انregistré. دونك عندنا هنا بريزونطاسيون سيدا enregistré dans ce PC. واي موديفيكاسيون من بعد مره تبقى دير enregistré ولا كونترول اس. نبداو دابا فاش في لانسيرسيون دي ديابوزيتيف ديالنا باش نديرو لا بريزونطاسيون. وكيف ما قلنا هو اننا غادي نخدمو على ان رابور. نعاود نذكر به، هو هذا. دونك لو تيم ديالو، الموضوع ديالو كيتكلم على لو سيدا او بيان كونتر لو سيدا. هنا عندنا واحد ليماج كوم اغيغ بلون، غنشوفو كيفاش نديرو لها دابا. مقسم لدي بارتي. عندنا هنا ديفينيسيون، كيسكو لو في اش، كيسكو اون بيرسون سيرو بوزيتيف، ان سو سويت. هنا عندنا لي زيماج، لي فورم، وهنا عندنا واحد طابلو. علاش غنخدمو على رابور؟ في الحقيقه باش تعرف الخدمه كيفاش غتكون، ماشي نبقاو ديما ندويو من فراغ. نصيحه، واحد النصيحه، اي اكسبوزي ولا اي بريزونطاسيون احسن حاجه يكون معاها الرابور ديالها، تعطيه البروف ديالك ولا تعطيه اللجنه ولا الجيري. قبل ما نبدا نانسير في لي ديابوزيتيف، دابا غادي نبدل، غنشونجي لو تام اللي غادي نخدم به. باغ اكزومبل هنا عندنا لو تام ديال لوفيس، دونك غنقدر دابا نشونجي لو تام. دونك في هاد الحاله الا بغيت نشونجي لو تام ديال هاد لي ديابوزيتيف، في هاد الحاله غنمشي كرياسيون، لونغلي كرياسيون. هنا عندنا لي تام بروبوزي بار مايكروسوفت باوربوينت. دونك تقدر تشوازي لي تام اللي بغيتي انت، مثلا هذا ولا هذا على حساب. يعني غادي يمكن لك تختار انت لو تام اللي غيتناسق مع الموضوع اللي انت كتكلم عليه، ماشي اي تام، لو تام اللي يقدر يتناسق مع الموضوع. في هذه الحاله نقدر ندير هنا اوتر تام. دونك انا في هذه الحاله غادي نشوازي واحد لو تام اللي غيكون سامبل والالوان ديالو ما يطغاوش ليا على الموضوع. في هذه الحاله غادي نشوازي ريتروسبكتيف، هذا عادي سامبل. تقدر تشونجي لي فاريونت ديالو. دونك غنختار نخليه سامبل عادي. هنا نقدر نشونجي، تقدر تشونجي لي كولور ديالو، تقدر تشونجي حتى لي بار دي فوا لي تام كيكونوا عندهم لي كولور ديالهم، لي بوليس، لي زيفي، ستيل اريير داريير بلان. دونك في هذه الحاله انا غادي نشونجي غير لي كولور. دونك في اش غادي نشوازي غير ديال لوفيس بحدهم، غنخدم بديال لوفيس عادي. دونك على هاد الشكل. تقدر تشونجي لا طاي دي ديابوزيتيف، سوا ستاندار او بيان غران اكرون على حسب هاد الشكل. هنا يقدر تبيرسوناليزي لا طاي ديال الديابوزيتيف اللي عندك، تحدد ليها لارجور ولا هوتور. تقدر هنا ديفيني لورينتاسيون، واش بورتري على هاد الشكل ولا بيزاج. دونك بيزاج هي بار ديفو كتكون بيزاج، تقدر ترجع انت بورتري. دونك نخليها بار ديفو. تقدر تشونجي لا ميزون فورم دو لاغيغ بلون. هنا لاغيغ بلون عندنا هنا بلون. دونك في هاد الحاله نكليك على ميزون فورم دو لاغيغ بلون. دونك نقدر نشوازي هنا رومبليساج اوني، لا كولور. تقدر تشوازي باغ اكزومبل هاد الكولور هذا، دونك كوم اغيغ بلون. دونك نخليها هنا البار ديفو اللي كان. دونك انيلي هاد لاكسيون، نخليها على حساب الشكل. تقدر تريبيتي، هذه هي لي زاكسيون اللي كنا تكلمنا عليها، انيلي ولا ريبيتي بحال. دونك انيلي نخليه كيما كان عادي. رجع دابا في لانسيرسيون ديالاش ديال لي ديابوزيتيف. دونك غادي نرجع. دونك هنا عندنا واحد لو تيتر كونتر لو سيدا،
عندنا هنا واحد ليماج كتبان كاينه ديغيغ لو تيكست كونتر لو سيدا. قبل ما ندير هاد لو تيتر اش باغي ندير واحد ليماج في الاول كتسمى ايماج إلوستراتيف. اي واحد اللي شافها غيعرف اش من الموضوع انا غنتكلم عليه. متفقين؟ دونك في هاد الحاله غادي نرجع للانسيرسيون باش نانسيري دي زوبجي. ايماج. هذه الملاحظه لي زيماج هما عندنا هنا في هاد الدوسي. دونك كاينين في الدوسي اللي مستوكين، كاين في الدوسي باوربوينت اتولي 1 في البيرو. هي البريزونطاسيون راه ديجا اونغيستري هنايا مع الرابور. وهنا عندنا لي زيماج اللي غنخدمو بهم في هذا الدور التكويني. دونك هادو هما لي زيماج اللي غنستعمل، هما اللي عندنا نفسهم اللي عندنا في الرابور. دونك دابا نرجع. دونك نحاول دابا نجيب هذيك ليماج اللي باغي انا نديرها إليستراتيف. غندخل باوربوينت اتولي 1 دوسي ايماج. دونك ليماج اللي باغي انا هي في هذه الحاله هي هذه، وغتكون على هذا الشكل. نقدر نصغر واحد شوي. تكون على هذا الشكل. دونك هذه هي ليماج الاولى اللي غادا تكون، ولا الديابوزيتيف الاولى اللي غتكون عندنا. من بعد دابا نقدر دابا نانسيري واحد ديابوزيتيف. الا بغيت نانسيري ديابوزيتيف يا اما غتمشي لاكوي نوفيل ديابوزيتيف او بيان انسيرسيون نوفيل ديابوزيتيف. في هذه الحاله غادي نشوازي. هنا كيعطيك بليزيور تيب ديال لي ديابوزيتيف اللي عندك. دونك غادي نشوازي هنا ديابوزيتيف دو تيتر اللي باغي نصايب فيها لو تيتر هي هادي. الوغ دابا اش غادي نسميه؟ غادي كونتر لو سيدا. دونك غادي نرجعو على هاد الشكل. نورمالمون هذا راه سيت ان اوبجي وورد ارت كونتر لو سيدا. تقدر تكتب عادي وتموديفي ترجع لشكل اوبجي وورد ارت، ولا تقدر تانسيري مباشره غير من الاول. لاحظ معايا هاد لا زون دو تكست تقدر تسيبريميها. دونك كتسيليكسيونيها وكتكليكي علاش على سوبريمي اللي عندك فاش في الكلافي. فوالا. دونك فين غادي نرجع دابا؟ غنمشي دابا لانسيرسيون وغادي نمشي للوورد ارت. هنا يمكن لك نختارو بار اكزومبل الاول ونكتب لو تكست. لو تكست اللي عندنا شنو؟ كونتر لو سيدا. فوالا. تقدر تكبر لاطاي ديالها شوي. دونك غادي نرجع لاكوي حسب هاد الشكل كونتر لو سيدا. الوغ ملي كنسيليكسيوني هاد لا زون دو تكست كتبان عندنا هنا الفورما ولا الفورما دو لا فورم. غنكليكي عليها. غادي نمشي دابا لستيل وورد ارت. دونك غادي نحاول نشونجي، نخدم مباشره هنا. غنحاول نشونجي ليفي دو تكست. هنا عندنا ترانسفورمي. نقدر نشوازي ترانسفورمي نحولو. دونك غادي نشوازي بحال اللي عندنا حنا كومبريسي على هذا الشكل. هنا كتبان عندنا واحد البوان هنا اورانج. تقدر تكليكي وتجليسي. تقدر تحول لا فورم كيف ما بغيتي تبدل لي الشكل ديالو. نختار هذا الشكل على هذا الشكل. تقدر ترجعو كغا باش يكون باين وواضح. واحد الملاحظه، الا فيت منك داير هاد ديجا مصيبو انت في شي مثلا في الوورد، دونك غادي نسيبريمي هذا سيبريمي. تقدر دير لي كوبي كول، ترجع للوورد بوطون دروا كوبي باش ما تبقاش تعاود الخدمه جوج المرات. بوطون دروا كولي. يوتيليزي لو تيم دو ديستيناسيون بار ديفو على هاد الشكل. في هاد الحاله لا ما بغيتيش انت تعاود الخدمه. الوغ دابا غادي نانسيري دابا ليماج اللي عندنا هنا هي كوم ايماج اغيغ ديغيغ لو تكست. ها هي. دونك هي هذيك. نعاود نرجع انسيرسيون باش نانسيري دي زيماج. دونك ليماج هي هذه انسيري. دونك نحاول تكون هنا ونرجعها اغيغ بلون. دونك غنمشي للفورما دو ليماج. هنا عندنا بار ديفو هنا روكيلي. غادي نرجعها اغيغ بلون.
تكون على هاد الشكل. فوالا نكبر الديابوراما باش تبان لينا مزيان. نمشي دابا للديابوراما باش تبان ليا كيفاش غتبان. انا كاين ابارتيغ دي ديبي ولا ابارتيغ دي ديابوزيتيف اكتويال، اولا تقدر تكليكي مباشره الا كنتي باغي تبدا من الاول، تكليكي على لا توش F5. وغتكون الاول، هذه هي الديابو الاولى، وهذه هي الديابو الثانيه ديال لو تيتر. دونك بوطون دروا اغيتي لو ديابوراما. الوغ هنا غادي نجوتي واحد سو تيتر، باغ اكزومبل لوت كونتر لو سيدا، يعني كوم ان سو تيتر. نقدر عاوتاني افيشي الديابوراما ابارتيغ دي ديبي غير من هنا، تكليكي على هاد ليكون ولا هاد الكوموند ديابوراما غتبان عندك. دونك ايشاب بوغ انولي. فوالا. الوغ دابا اش غادي نانسيري؟ لاحظ معايا دابا غادي نانسيري، ضروري دير مثلا ليمايل ديالك ولا السميه ديالك هنا في هاد البي ديال الديابوزيتيف، وتقدر تاجوتي حتى معاهم حتى واحد النيميرو دو ديابوزيتيف. دونك في هاد الحاله غنمشي ديما لانسيرسيون، نبقى خدام غير في لانسيرسيون. انسيرسيون هنا عندنا الجروب تكست، عندنا اون تيت بي. دونك انا خدام في الديابوزيتيف. دونك غادي نافيشي نيميرو دو ديابوزيتيف ونزيدها حتى البي دو باج. لاحظ معايا هنا عندنا النيميرو غيبان، وهنا عندنا البي دو باج. باغ اكزومبل غنكتب فيها الاسم ديالي. هنا ابليكي، غير هنا تقدر تابليكي غير على هاد الديابو، ولا تقدر تابليكي بارتو. دونك نديرو في كاع لي ديابو عندي غيكونوا على هاد الشكل. دونك هنا عندنا لو نو هو هذا، وعندنا هنا النيميرو ديال الديابو. الوغ نجيو دابا ل انغوجيستري، مرة انغوجيستري. دونك دابا غادي نجي للديابو الاخرى اللي غادي نانسيري فيها هاد لو تيتر ولا هاد لابارتي ديال الديفينيسيون. دونك نوفيل ديابوزيتيف. دونك في الحالة اش غادي نشوازي؟ غادي نشوازي التيتر اي كونتوني، ولا تقدر تكليكي مباشرة هنا على هاد بلوس نوفيل ديابوزيتيف. بار ديفو غياخدها هي هادي اللي باغي، لو تيتر افيك لو كونتوني. دونك هنا اش غيكون عندنا في الاول؟ غيكون عندنا هنا ديفينيسيون، ديفينيسيون ما. وهنا اش غادي نديرو؟ هنا غادي نجيبو لو تكست، باغ اكزومبل هنا باش بادي بلو سيدا. نقدروا نديرو ليه كوبي كولي باش نختصروا الوقت. دونك لو سيدا. واحد الملاحظه اخويا، الديابو راه ما خاصهاش تكون عامره. الا كانت الديابو عامره، الا كان هذاك الشيء اللي انت غادي ديرو هذا ها هو مكتوب في الرابور ونفسه هو اللي غديرو فين، اللي غديرو مثلا في الديابو على هذا الشكل، وانت اش بقى لك ما تقول؟ في الحقيقه الديابو خاصها تكون خاويه، خاص يكونوا فيها غير رؤوس الاقلام، ويكون هذاك الشيء مختصر. يعني الا جيت انا نكتب هذا الشيء كامل هنا نافيشي مثلا في الديابو، واش بقى لك انت ما تقول؟ اش غادي تشرح؟ لان هذاك الشيء اللي غيتصنت لك راه باغي من عندك انت الاضافه اللي غتزيدو، ماشي هو عنده داك الشيء مكتوب في الرابور. هذه في هذه الحاله لا كان عنده رابور، اما هذاك الشيء واش غيشوف بعينيه يتصنت لك بودنو، اش غيدير هو؟ دونك في هذه الحاله من الاحسن الديابو ما يكونش فيها الكتابه بزاف. دونك في هذه الحاله هذا الشيء اللي غادي نقصو هنا هو اللي غتقدر انت تقوليه في البريزونطاسيون. دونك انا غنكتب هذا الشيء اون بغاف. دونك اش غندير؟ غنحاول نفاسي هذا الشيء، وغناخذ باغ اكزومبل غير هاد الديفينيسيون الاول اللي عندنا هنا، وهذاك الشيء اللي قدرت دابا مسحته هو اللي غنقدر نشرح به الديابو. دونك في هذه الحاله غتكون على هذا الشكل. غادي نرجع دابا نوفيل ديابوزيتيف. اش غادي نزيد دابا؟ غادي نزيد دابا كاسكو لو فياج. كونترول سي. دونك نقدر نستعمل غير لو توج ديال الكلافي، كونترول سي بور كوبي.
باش ما تبقى دير بوطون دروا باش نسرع، و كونترول في بور كولي. دونك كونترول في بور كولي باش يمكن لي نسرع، ولا بوطون دروا كوبي كولي اللي بغيتي. دونك هنا عندنا كاسكو لو في اش. الوغ غادي نرجع دابا هنا اش غنكتب في الكونتوني كاسكو لو في اش. دونك غادي ناخد حتى لهنا، يكون هذاك الشيء مختصر باش يبقى لي انا ما نقول فاش في البريزونطاسيون. دونك كونترول في كولي. ندوز دابا نوفيل ديابوزيتيف انغوجيستري مرة. ندوز دابا كاسكون بيرسون سيروبوزيتيف. كونترول سي كوبي كونترول في. اش غنزيد هنا لو كونتوني ديالو. باغ اكزومبل غادي نشوازي سي اون بيرسون كي ايتي هنايا حتى لهنا بنفس الشكل. كونترول سي كوبي كولي كونترول في. لاحظ معايا هنا واحد الملاحظه، لا ميزون فورم ديال الديابو غنديرهم حتى على الاخر باش ما يمكنليش نضيع الوقت. 4 وصلنا دابا ل 4. كون ديتو هنا هاد كي بيرسون اتان دو سيدا. كونترول سي نوفيل ديابوزيتيف كونترول في نوفيل ديابوزيتيف واحده اخرى. نبقى نحسبهم في الاول هداكشي اللي بغيت ندير، ولكن نبقى ندير دابا خدام بوحده بوحده باش نمشي ايطاب باغ ايطاب. دونك هنا كومونسون ترونسمي لو فيروس. يا الله. كونترول في الكونتوني ديالو سو ترونسمي على هاد الشكل. دونك هنا غنحاولو نديرو بريزونطاسيون ديال لي زيماج. كومونسون ترونسمي هاد لو فيروس. دونك فوالا. الوغ نجيو دابا لي زيماج نخليهم من بعد. دونك هاد لي زيماج غنحاول نديرهم دابا من بعد. نحاول نكمل هادشي الاخر اللي عندنا هنا، ولا نديرهم دابا. مبقاش عندنا دابا شي بزاف ديال الكتابه. مزيان نحاولو دابا نانسيري دابا هاد لي زيماج. دونك شحال عندنا من ايماج هنا؟ عندنا 1 2 3 4. الو دابا الا بغيت نانسيري دي زيماج نقدر نانسيري مباشره، ولا نقدر نستعمل واحد لوبجي كيتسمى سمارت ارت. دونك في هذه الحاله هو لوبجي جرافيك كيعطينا واحد لو بون بريزونطاسيون حتى على لي زيماج. دونك غادي نحاول دابا نانسيري واحد نوفيل ديابوزيتيف هنا باش نانسيري فيها دوك لي زيماج. نحاول نعاود هاد لو تيتر غندير ليه كوبي كولي. دابا غنانسيري هنا هادوك لي زيماج. غنستعمل دابا لوبجي وورد سمارت ارت انسيرسيون. نورمالمون هو سيت ان اوبجي. في الجروب إليستراسيون غادي هنا نلقى سمارت ارت. دونك غادي نحاول نشوازي يعني اش باغي نستعمل ديال لي زيماج. دونك غادي نمشي مباشره فين هما لي زيماج، هما هادو. نكليك على لي زيماج وغادي نشوازي. نقدر نشوازي البلوك ديماج افيك تيتر، غيكون على هاد الشكل. اوكي. دونك غيكون هو على هاد الشكل. دونك شحال عندنا هنا من ايماج؟ كاينين 4. نقدر نزيد دابا وحده يفاسي، نخلي غير تيتر واحد. دونك نقدر دابا نزيد واحده اخرى. il faut ملي كتكون سيليكسيوني لوبجي هنا عندنا لونغلي كرياسيون او بيان كرياسيون دي غرافيك سمارت ارت. هنا نقدر اجوتي اون فورم. دونك غيولي عندنا هنا في هذه الحاله 4 فورم. الوغ من بعد دابا غادي نموديفي لي كولور ديالهم باش كل واحد نعطيه الكولور ديالو.
دونك اون كولور اش غادي نشوازي؟ نقدر نشوازي هذا ولا هذا. نختار الاول بار ديفو، الاول هو هذا. الوغ دابا نبدا نانسير في لي زيماج مع لي تيتر. دونك بوندون دي غولاسيون سيكسييل، pendant des relations sexuelles. هنا ما عطانيش لو تيتر، غادي ندير موديفي موديفي لو تكست. دونك كونترول في كولي، غيدار على هاد الشكل. غنجيب ليماج اللي غادي نجيب هي فين هي غولاسيون بوندون دي غولاسيون سيكسييل انسيري، وغتكون على هاد الشكل. نرجع دابا للاخرى. شنو هي سي اون نيتيليز دي زيبويا داك الابر كوبي نجي ليماج هي هذه لو تكست كونترول في. الثالثه شنو هي par la mère contaminée pendant à l'enfant durant sa grossesse. نحاول ندير لها حتى كوبي كولي كونترول سي. à partir d'un fichier نجيب هذيك ليماج هي هادي لو تكست كونترول في لو تيتر. دونك اش بقات عندنا؟ بقات عندنا البليسير لوسكيليا كونتاكت دو بليسير كونترول سي. يا ربي نجيب ليماج فين هي؟ ها هي. دونك لو تاكس فايت باقي عندنا في البريس بابي. دونك في هاد الحاله غندير كونترول في بور كولي. فوالا. دونك نكبر الديابوراما باش تبان مزيان. دونك غتكون على هاد الشكل. غير هنا لافيشاج غيكون صغير شويه. دونك اش غادي ندير؟ تبع معايا مزيان. غادي نزيد ديابو واحده اخرى، نوفيل ديابوزيتيف، اولا انولي، اولا نقدر ايوا نبقى نعاود نفس الخدمه. اش غندير لهاد الديابو؟ تبع معايا، غندير كليكي بوطون دروا، وكاين عندنا هنا دوبليكي، يعني غنخرج منها واحده اخرى نفسها ختها. دونك عندنا هذه اللي صايبنا دابا، وكاينه هذه اللي درنا دابا دوبليكي. في هذه الحاله غادي ندير جوج دو زيماج هنا ودو زيماج هنا باش لافيشاج يكون عندي كبير وواضح. دونك في هذه الحاله غادي نرجع هنا. غادي كاين كيبان لكم هنا واحد الفلاشياك، هذا غنكليك عليه وغنحاول نيفاسي هذوك لي زيماج اللي انا ما باغيهمش. دونك في هذه الحاله اش غادي نخلي غير ديال بوندون دي غولاسيون سيكسييل و سي اون اوتيليز دي زيوي هادو، والاخرين غنحطهم لتحت. دونك في هذه الحاله غنكليكي على افاسي اللي عندنا فاش اللي عندنا في الكلافي، كنسيليكسيوني هذاك لو تكست. دونك فين روتورن غير هي هذه. دونك هو حيد. واش غنحيد عاوتاني؟ غنحيد غنخلي معاهم ديال البليسيور. دونك غادي نحيد هذا ولا يمشي للديابو الاخرى افاسي. دونك غيبقى لينا على هاد الشكل. دونك هنا لافيشاج غيكون كبير، الديابوراما غيكون كبير وواضح على هاد الشكل. دونك نرجع نهبط دابا هنا. دونك غنحاول دابا نحيد هاد لي زيماج وهادي، نخلي غير الاخرين بنفس الشكل. غادي نرجع هنا. دونك افاسي يا ربي. غادي ديال لي غولاسيون بوندون دي غولاسيون سيكسييل سيليكسيوني افاسي. دونك ولدنا على هاد الشكل. ديابوراما باش يبان ليا يكون على هاد الشكل. هادو هما لي زيماج. كونترول اس بوغ انجستر ولا كتكليكي هنا مره. دونك نوفيل ديابوزيتيف واحده اخرى. اش غادي نديرو؟ غادي نانسيري هادوك لي فورم
اللي باقيين عندنا لتحت هنا هما. الوغ لو سيدا او ماروك كوم تيتر، كونترول سي كونترول في. دوك هنا غنستعمل لو سيدا لي كا، نخلي غير لي ستاتيستيك معاها باش الكتابه ما تبقاش تعاود ليا، حيت غادي دابا نرجع وهادشي اللي مكتوب عندنا هنا في لو تيتر راه تقريبا هو اللي معاود هنا. اش غندير هنا؟ غندير هاد التكست غندير ليه كوبي، كونترول سي كوبي كولي، ناخدو عادي. كوبي كولي فوالا دو بوين. الوغ دابا غادي ناجوتي هادوك لي فورم اللي عندنا هنا. دوك هاد لي فورم راه فايتنا كنا درناهم في هاد الفورماسيون ديال الوورد. الا بغينا نعاودو نرجعو نعاود انسيري شي فورم هنا، ديما كنمشي لونغلي انسيرسيون باش انسيري دي زوبجي. كاين عندنا هنا لي فورم، اش غادي نشوازي هنا؟ كيعطيك لي فورم اللي نتا باغي. غادي نشوازي باغ اكزومبل هاد الفلاش كور فيغ لا دروات وكاين كور فيغ لا غوش. نختار باغ اكزومبل هذا، كليكي تقدر تكبرو شويه اللي بغيتي على حساب لا طاي اللي بغيتي نتا. اون فوا ملي كتسيليكسيوني كتبان عندك الفورم ولا الفورما دو لا فورم، تقدر تشونجي الغومبليساج ديالو، تقدر تبدل الزفي ديالو. باغ اكزومبل تشوازي لومبر دل ترجعو على هادشي انسي دو سويت. والله ميم شوز مع لي طوال حتى لا ميم شوز. دوك ما غاديش نعاود نفس الخدمه، غندير لهم غير كوبي كولي، نحاول افاسي هذا سوبريمي. دوك غنحاول نجيب مباشره غير من الوورد باش ما نبقاش نضيع بزاف ديال الوقت. دوك في هذه الحاله غادي نسيليكسيوني هاد الفورم الاول وغادي نكليكي باش ما نبقاش ندير كوبي كولي كل واحد ونبقى نعاود نرجع. غدا باش غادي ندير؟ غنبقى نكليكي على لا توش كونترول اللي عندنا فين، لا توش كونترول اللي عندنا في الكلافي، غنبقى نكليكي عليها هادي وغنعاود نسيليكسيوني. غنزيد دابا نسيليكسيونيت غير الاول، دابا غنزيد الثاني. لاحظ معايا اون فوا كيعطيني هنا واحد الفلاش فيه واحد البلوس، دوك غادي نزيد في السيليكسيون هذا لي طوال وغنزيد معاه الفلاش الاخر حتى يعطيني. لاحظ معايا كنجليسي حتى كيعطيني الفلاش افيك بلوس. دوك في السيليكسيون اش غادي نزيد دابا هنا؟ غادي نزيد هذا حتى كيعطيني بلوس وغنزيد مع هاد خو. دوك مباشره هنا اش غندير؟ غندير كوبي وغنهزو مباشره مره واحده. دوك في هاد الحاله غادي نمشي للديابو وغندير بوطون 3 وغندير نكولي. دونك كنديرهم كوبي كولي في مره واحده بلاش ما نبقى نجيب واحد بواحد. في هذه الحاله تقدر تكليكي وتجليسي مادام هما باقيين سيليكسيوني، تقدر نتا تكليكي وتجليسي عادي ترجعهم على هذا الشكل. تقدر تكبر وتصغر لا طاي اللي بغيتي. دونك نخليهم انا بار ديفو على هذا الشكل. كونترول اس بور انجستري نوفيل ديبوزيتيف. الوغ اش عليا؟ بقى لي الاخر ياك، بقى لي الطابلو لو سيدا او ماروك لا ريبارتيسيون بار ريجيون. Donc le sida la répartition par نخلي غير la répartition voilà. لا ميم شوز الطابلو نقدر انسيري لا ميم شوز ديابوزيتيف، نقدر انسيري واحد الطابلو انسيرسيون طابلو. دوك هاد الطابلو شحال فيه من لين شحال فيه من كولون، فايتني حتى ودنا في الوورد فيه تقريبا 7 ديال لي كولون، 1 2 3 4 5 6 7 وفيه شحال من لين 3. دونك في هاد الحاله غادي نمشي انسيرسيون طابلو كتشوازي لو نومبر دو لين لو نومبر دو كولون 3 في 7 فوالا. كتعمر الطابلو ديالك تانسيري فيه لي زيليمون. تقدر تبدل هنا ستيل دو طابلو، كتمشي لكرياسيون ولا كرياسيون دو طابلو تقدر تبدل لا ميزون فورم ديالو. دونك هنا غادي ندير لي غير كوبي كولي
باش نختصروا الوقت. دونك نمشي هنا بوطون دروا كوبي كولي. لاحظ معايا الا درت كولي مباشره غيبدل ليا لا فورم ولا لو ستيل ديال الطابلو الاول، انا باش يبدلو غادي نعاود انولي. دونك غادي ندير بوطون دروا. دابا ما غاديش utiliser لي ستيل دو ديستيناسيون على شكل، لا دابا غادي نجيبو بلا فورم ديالو، غنكونسيرفي لا فورم لا فورم الاولى هي هذه الثانيه. غنكليكي دابا هنا باش نكونسيرفي لا ميزون فورم سورس، وغيجي عندي كيف ما كاين فاش في الوورد. تقدر دابا كبرو. هنا واحد ملاحظه مهمه باش نقدروا هاد الطابلو تبلاصيه فين ما بغيتي. هنا غادي نافيشي واحد الكوادغياج ديجا ماسكي. الا بغيت نافيشي اي حاجه هنا في البريزونطاسيون راه كنمشي ديما لافيشاج. هاي عندنا هنا ديجا لي ريغل افيشي هما هادو. هنا غنكليكي على كوادغياج. هاد الكوادغياج اللي باين دابا الخطوط متقطعه، تقدر تكليكي وديغليسي ديبلاسي الطابلو فين ما بغيتي. مثلا هنا باش يكون عندي داكشي معبور على هاد الشكل، ونكون هنا نصغر هذا واحد شويه الفوق هاد لالين. نقدر دابا نسيليكسيوني الطابلو، نرجع لاكوي نرجعهم اون غرا، ولا طاي نكبر واحد شوي تعطيهم 14. نعطيهم باغ اكزومبل 13. فوالا. دونك غيكون عندنا الطابع هذا. نحاول نرجع دابا نحيد داك الكوادغياج، اونغيستري. دونك سالينا لي ديابوزيتيف. دونك نحاول نرجع من الاول. يبان عندنا ديابوراما. دونك هادو لي ديابوزيتيف اللي حنا درناهم. لاحظ معايا واحد الملاحظه باش يمكن نافيغي في هاد لي ديابوزيتيف خصوصا في الديابوراما، تقدر تستعمل غير لي فلاش اللي عندنا هنا اللي عندك في الكلافي. دونك الديابوراما. دونك هما هادو لي ديابوزيتيف اللي حنا درناهم، وهادي اخر ديابو. اخر ديابو ما غتكونش بطبيعه الحال هادي، غادي نزيد واحد ديابو واحده اخرى. بطبيعه الحال هنا غادي غتقول لي ميرسي بور فوتر، ملي غيساليو ضروري ميرسي بور فوتر اتونسيون. وبيان سور هنا نقدر نافيشي نفس هاد ليماج اللي عندنا في الاول اللي كنت بديت بها، هي نفسها اللي غادي نختم بها. دونك غادي نسيليكسيوني الديابو الاخرى، انسيرسيون ايماج، لا ايماج فينا هي هادي، وغترجع لهاد الشكل اونغيستري. كبر الديابو باش تبان. هادي غتكون هي اخر ديابو عندنا. ميرسي بور فوتر اتونسيون. انغيستري. الوغ دابا غنجيو لا ميزون فورم ديال لي ديابوزيتيف، يعني كيفاش تمكن لك تبدل لي كولور، وكيفاش تشونجي حتى لي ستيل دو بوليس ديالهم وحتى لالينيوم.